السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى من الله تكون اموركم مزيانه. هاد النهار ان شاء الله غادي نوجد لكم معقم المنزل، وغنوجد لكم وصفه اللي يمكننا ناخذوها في هاد الفتره هذه، اللي هي غتعقم لنا الجسم ديالنا وتحيد منه كاع السموم اللي فيه. المكونات اللي غنحتاجو هنا هما: هذا بالنسبه للمعقم المنزل. غنديرو خزامه، غادي نديرو كاليبتوس. نتوما عارفين كاليبتوس البنات من اروع المعقمات. غندير 10 ديال الكاليبتوس. حيت ما عنديش كاليبتوس نبته. بالنسبه اللي عندكم نبته تقدري ديري غير خزامه وديري معاها الكاليبتوس. انا ما عنديش نبته، غندير الزيوت الاساسيه. 10 ديال القطرات ديال زيت كاليبتوس، وغندير كذلك 10 قطرات زيت الاساسي الخزامه، وغندير كذلك 10 قطرات زيت الحامض. واللي ما عندهاش الحامض تقدر دير غير طرف ديال الحامض في هذا المحلول. ونخليو هذا فوق عافيه مهيله من بعد حتى يبدا بالغليان. من بعد كناخذوا هاد الكاسرونه هذه وكندوروها على الدار كامله باش تعقمنا الدار كامله، يعني ندوروا على الحمامات، البيت ديالنا، الصالون، الدار كامله. هذا بالنسبه للوصفه الاولى. وبالنسبه منين غادي نساليو من هاد الغليان، كما قلت لكم غادي ندوروه في الدار، وديك الماء اللي غادي يبقى لنا غادي ننظفوا به الحمامات. اما نديروه في بخاخ ونرشوا به الحمامات، نرشوا به لي غيدو، منه كيخلي لنا ريحه زوينه، منه كيعقم لنا البيت. واما نديروه في نعقموا به الارض، يعني نديروه في السطل ونعقموا به الارض، ولا نرشوا به الارض ونعقموا به الارض. هذا بالنسبه للوصفه الاولى. الوصفه الثانيه اللي هي زوينه، انا كنديرها دائما ملي كيكون فيا يعني ضربني البرد، كيكون عندي الكحه والبرد والصدري كيضرني. كندير هاد المكونات هادو سهله وبسيطه، وفي نفس الوقت كترتاح، يعني كتاخديها واحد 3 جوغ متابعه، وكيجيب الله الشفاء. عندنا الحامض مقطع، عندنا الموندارين، وعندنا سكنجبر محكوك. السكنجبر على هذا الشكل، انا كنجيب السكنجبر طري وكنديرو في الفريغو. دابا هذا انا حكيته، هو هذا غير لو جو ديال الحامض البنات اللي هبط. كاين لو جو ديال الحامض ولو جو ديال الموندارين، وكاين هذا السكنجبر. والسكنجبر هو هذا الطري، انا كنجيبو كنغسلو مزيان وكنديرو في الفريغو، فيما كنحتاجو كنحكو هكذا وكنستعملو. عندنا المكونات كما قلنا: الحامض، عندنا المندرين، واللي ما عندهاش المندرين تقدر دير البرتقال، يعني كلهم فيهم فيتامين سي. وتقدر تزيدي حتى الكيوي، حتى هو فيه فيتامين سي. انا ما عنديش الكيوي، اكتفيت بهاد المكونات. كما قلت لكم البنات، عندنا الحامض مقطع، عندنا المندرين، واللي عندها البرتقال تزيد حتى البرتقال، والكيوي حتى هو. وعندنا هذا السكنجبر طري، هو هذا. غنديروا هاد المكونات في هاد البول هذا. غنحاول ندير هكا انا حيت غنستعمل غير يد وحده. غندير هاد المكونات البنات، غادي نستعمل بيدي حيت ما عنديش كندير كنصور في نفس الوقت كندير. غندير ويدي خصي بيان سير يكون معقم ونقي نظيف، يعني خاصله مزيان بالماء والصابون. وندير هاد المكونات هذه غادي نجمعها. ندير هاد المكونات نديرها هنا، وغندير هاد السكنجبر هذا فري، وهاد لو جو ديالو حتى هو كامل. ومن بعد غادي ندير العسل. هاد المكونات كما قلنا البنات انا كنخدم بيد وحده حيت جايني صعيبه. درنا الحامض، درنا الموندارين، درنا السكنجبر الفري، ودابا غندير العسل. انا طلعت موليداتي فتحوا لي. غندير العسل هكا، ويكون البنات عسل حر، انا جبت هذا حر، يعني غادي ندير عسل حر.
على هذا الشكل هذا. سمحوا لي انا عندي يد وحده كنستعملها، وهذا شريته بالنسبه للناس اللي عايشين في كندا. هذا خديتهم بواطا كغان اللي كيبيعوا المواد الطبيعيه. الوغ كما قلنا البنات غادي نعاودكم المكونات. عندنا الحامض، الموندارين، سكنجر يعني فري هذا حكيته، والعسل، واللي عندها حتى البرتقال ديرو. الوغ المكونات كتجينا البنات على هذا الشكل. كنخلطوهم هكا مزيان، كنديروهم من بعد كنغطيوهم، كنديروهم في واحد الثلاجه، ومن بعد كنستعملوا هذا المشروب هذا. نقدروا نشربوه 2 مرات في النهار. انا غادي ندير تجربه حداكم دابا. والعسل البنات دائما حاولوا ما تستعملوش ملعقه عاديه، ملعقه خشب، حيت اللي كيقول لك العسل ان فوا كنقيسوه بملعقه عاديه كيضيع المفعول ديالو. الوغ انا غندير هاد كتجربه حداكم. غناخذ هاد المكونات هادي وغنديرها في واحد الكاس هكا باش نوريكم الطريقه. وسمحوا لي انا عندي دابا كنصور بيد وحده، وغنديرو هنا الماء طايب على هذا الخليط هذا. من بعد نخليوها غير يدفى البنات، نخليوها غير يدفى ونشربوه. هذا نقدروا نشربوه الصباح وعشيه. منه كيعقم لنا الجسم ديالنا. منا اللي عندها الكحه ولا ضربها البرد كتستعملوا، بخصوص حنا في هذه الفتره هذه يعني اللي هي صعيبه. يعني اي حاجه درناها راه مزيانه، كما كيقولوا الوقايه خير من العلاج. الوغ انا نعاود لكم، درت لكم 2 مكونات، عندنا 2 وصفات. عندنا الماء مغلى مع خزامه والزيوت الاساسيه. وعندنا كذلك هاد الوصفه هذه اللي درناها، اللي كناخذوها يوميا باش نحميو الجسم ديالنا ونقولوا كما كيقولوا الوقايه خير من العلاج. يعني هاد الوصفه هذه انا كنديرها دائما ملي كيكون ضربني البرد. الوغ كنستعملها الصباح عشيه، والمحلول ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا، ومن بعد كنشربوه بالصحه والعافيه. منك انك عقمتي الجسم ديالك. وهادو كل المواد اللي كتعقم من الجسم. عندنا الحامض معقم، عندنا الموندارين، عندنا العسل. نتوما عارفين الفوائد ديال العسل كثير على الجسم ديالنا. وعندنا السكنجبر اللي هو كيحيد لنا كاع البرد من الصدر ديالنا. الوغ هادو هما 2 الوصفات اللي درت لكم هذا النهار، نتمنى من الله يعجبوكم. وعندي حاجه اخرى باش نوريكم. انا هاد الماء المغلى هذا غنخليه هو كيغلي، من بعد غادي ندورو على الدار كامله كما قلت لكم. وهذا اللي درت البارح، انا هاد الوصفه كنديرها يوميا. دابا هاد الماء ديالو هذا ديال البارح غادي نديرو، غادي نجفف به الارض، يعني غنرش به الارض، وغادي نعقم الارض ديالي كامله. ولا نديرو في بخاخ كذلك، ونرش به الحمامات لي غيدو، باش منا كنعقم الدار ديالي، منا كيخلي لواحد الريحه اللي هي رائعه. الوغ نتمنى من الله نكون فيتكم هاد النهار ب2 وصفات اللي هما بساطين ولكن ساهلين بزاف ومفيدين. عندنا هاد الوصفه هذه، وهاد الوصفه هذه البنات كنديروها في الثلاجه، يعني نديروها في واحد البواطه اللي هي محكمه تكون محكمه الاغلاق، يعني مسدوده. كتجي البنات على هذا الشكل هذا، وكنديروها في الثلاجه. كيبقى لكم نهار هاد الوصفه انا كناخذها 2 مرات في النهار. كناخذها في الصباح، انا غادي ناخذها دابا، وغناخذوها في الليل. والوصفه ديالنا كتجي على هذا الشكل البنات هكا. كما قلت لكم كنخلطوها بملعقه خشب، ماشي ملعقات ديال عاديه، باش الفائده ديال العسل ما تطيحش. وهذه هي المعقم ديال المنزل. فيها الخزامه كما قلنا البنات، فيها 10 قطرات من الخزامه، فيها 10 قطرات من الكاليبتوس، واللي عنده الكاليبتوس طبيعي من الاحسن. انا ما عنديش كاليبتوس هنا. 10 قطرات كذلك من الحامض. الوغ نتمنى من الله نكون فدتكم، والى وصفه اخرى ان شاء الله. واللهم ارفع عنا هذا البلاء يا ربي، وارحمنا بالرحمه ديالو. وغادي نخليكم مع النشيد الوطني المغربي ديالنا. بالجسد إخوتي بدمها وطعام وراء. إخوتي هيا
الدنيا منشد الدنيا أنه لا نحيا بشعار الله الوطن الملك